السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو جديد، الفيديو الخاص بالكونتابيليتي دي سوسيتي. دونك وصلنا للشابيتر 2. هذا الفيديو غادي يكون الفيديو نيميرو 4 على لافيكتاسيون دو ريزولتا، وفي هذا الفيديو غادي نشوفو ليكزيرسيس نيميرو 3 على لافيكتاسيون دو ريزولتا او لا ريبارتيسيون دو بينيفيس. الوغ كنا شفنا واحد دو زيكزيرسيس قبل، ودابا غادي يكون الفيديو ليكزيرسيس نيميرو 3 في هذا الشابيتر، باش ندوزو للشابيتر 3 اللي هو l'augmentation de capital. Alors نقراو l'exercice ديالنا. Les capitaux propres d'une société anonyme à 31/12/2016 se décomposent comme suite. يعني عندنا الكابيتال سوسيال ديال لونتربريز ديال لا سوسيتي هو 400,000 درهم، وعندنا الريزيرف ليغال اللي هو 38,000 درهم، وعندنا الغوبور انوفو ولكن سول ديبيتور ب 2000 درهم، وعندنا الريزولتا نيت دو ليكزيرسيس ديال هاد ليكزيرسيس اللي هي 75,000 درهم. L'Assemblée générale a décidé le 4/6/2017 la répartition du bénéfice compte tenu des obligations suivantes. يعني في 4/6/2017 l'Assemblée générale ديال l'entreprise AGO تاخد القرار باش انه يدير واحد ريبارتيسيون دو بينيفيس مع مراعاة هاد لي زوبليغاسيون هادو. دونك قرروا هو يكونستيتيو واحد الريزيرف ليغال ديال 5% ديال الريزولتا، و واحد لانتيغي ستاتوتير ديال دو طو 4% دو كابيتال ليبيري، و عندنا اون دوتاسيون ديال 2000 درهم ديال لا ريزيرف فاكولتاتيف. وقال هنا لو كومبليتمون دان ديفيدوند جلوبال بروت بار اكسيون دو 2 درهم، يعني 12 درهم بار اكسيون كوم سوبر ديفيدوند. Le surplus éventuel est attribué à réparti à report à nouveau. يعني يكونستيتي واحد الغوبور à nouveau اللي نشوفو واش غيكون سولد كريديتور او لا سولد ديبيتور. يعني نشوفو لي كوريكسيون او لا لي كيستيون. Alors la première question, répartir le bénéfice sachant que le capital est composé d'un apport en nature ديال 100,000 درهم و l'apport en numéraire ديال 300,000 درهم libéré de 1/4، يعني الربع على دات دو لا كونستيتيسيون. لا دات دو لا كونستيتيسيون كانت 1/1/2015. في 1/3/2016 تليبيرات الربع الثاني، و لو ريست ديال الكابيتال او لا النص اللي بقى تليبيرا في 1/10/2016. دونك هذا واحد التكنيك جديده، واحد الكا جديده ديال لي زيكزيرسيس. يعني غادي نشوفو كيفاش كنديرو الريبارتيسيون دي ديفيدوند في الكا ديال ليبيراسيون بارسيال بحال هاد الكا هذا، وغادي نشوفو الحالات الاخرين ان شاء الله في الفيديوهات الجايين ان شاء الله. الوغ اول حاجه نبداو، قلنا بان الكابيتال ديال لا سوسيتي كان 400,000 درهم. دونك 400,000 درهم كان فيه 100,000 ديال لي زابور اون ناتور. قلنا لي زابور اون ناتور توتالمون ليبيري على دات دو لا كونستيتيسيون، يعني لي زابور اون ناتور كيتليبيراو كلهم في لا دات دو لا كونستيتيسيون. و لي زاكسيون ديال لي زابور اون ناتور هما 1000 اكسيون، يعني درت 100,000 مقسوم على 100 كتعطيني 1000. و لي زاكسيون اون نيميرير قلنا تليبيرات منهم على شكل 3 ديال لي بارتي، يعني تليبيرات منهم الربع في لا دات دو لا كونستيتيسيون، تليبيرات الربع الثاني في 1/3/2016، والنص اللي بقى في 1/10/2016. دونك انا لخصتهم هنايا باش يبانو ملي نبي نديرو لي ديفيدوند. الوغ ندوزو للطابلو دو ريبارتيسيون ديالنا. قلنا اول حاجه كنديرو على ريزولتا نيت وهي 75,000 درهم، و ثاني حاجه كنشوفو الغوبور انوفو واش سولد كريديتور او لا سولد ديبيتور. الا كان سولد ديبيتور كنحيدو مباشره من الريزولتا نيت، يعني ديال 2000 درهم. عندنا هنايا سولد ديبيتور ديال 2000 درهم. ومن بعد نديرو البينيفيس ديستريبيابل او لا البينيفيس ا ريبارتير اللي هو 73,000، يعني 75 ناقص 2000 كتعطينا 73,000. و
اول حاجه في لي زوبليغاسيون اللي قالوا لنا هو الريزيرف اللي قال ديال 5%. الوغ كنضربوا 73,000 في 5%. ولكن انتبهوا لهاد القضيه اللي قلت لكم في داك الفيديو اللي فات. قلنا ان الريزيرف ليغال باش نحسبو كنديرو بحال هاد الخطط هادي. اول حاجه كنضربو البينيفيس في 5% وكنشوفو شحال عطانا. تاني حاجه كنحسبو 10% ديال الكابيتال ونقصو منه الريزيرف ليغال اللي عندنا في البيلون. الو وكنهزو لا فالور اللي صغيره، يعني كنهزو لا فالور صغيره هي اللي كنديرو في الريزيرف ليغال. دونك في الريزيرف ليغال ديالنا هو 3650 و 10% ديال الكابيتال نقصو منه الريزيرف ليغال اللي هو 2000. دونك غادي نهزو 2000. قلنا حيت الريزيرف ليغال ما خصوش يديباسا 10% ديال الكابيتال. الوغ هو 2000. من بعد قالوا لنا لي زانتيغي ستاتيتير اولا البروميير ديفيدوند. البروميير ديفيدوند يعني كيتحسبوا على حساب الكابيتال ليبيري. يعني في هذا الكا عندنا ليبيراسيون بارسيال، يعني غادي نشوفوا لي زيتاب اللي كنديروا باش نحسبوا لي زانتيغي ستاتيتير. اول حاجه كنبداو بها يعني بلي زابور اون ناتور. لي زابور اون ناتور قلنا كيتليبيراو اون توتاليتي على دات دو لا كونستيتيسيون. الوغ عندنا 1000 اكسيون مضروبه في 100 اللي هو لا فالور نومينال مضروبه في 4% اللي هو لانتيغي ستاتيتير، دونك كتعطينا 4000. ابخي ندوزو لوكار الاول اللي تليبيرا في لا دات دو لا كونستيتيسيون. دونك كنديرو 3000 اللي هو النومبر داكسيون فوا 100 اللي هو لا فالور نومينال فوا 4% فوا 1/4 اللي هو لوكار فوا 12 على 12 كتعطينا 3000. ابخي ندوزو للدوزيام كار، يعني 3000 في 100 في 4% مضروبه في 1/4 اللي هو الربع الثاني مضروبه في 10 على 12. منين جبت هاد 10 على 12 يعني كنحسبوا من لا دات ديال البروميس او لا دات دو لا رياليزاسيون دو دوزيام كار، يعني 1 في شهر 3 2016 حتى هاد لا دات ديال لو بيلون ديال 31 في شهر 12 2016. دونك الى حسبنا النومبر دو موا دونك كنلقاو 10 على 12 يعني 10 شهور على 12، دونك كتعطينا 2500. ابخي ندوزو لو ريست ديال لو كابيتال. قلنا 3000 اللي هو النومبر داكسيون فوا 100 اللي هو لا فالور نومينال فوا 4% اللي هو لو طو ديال البروميير ديفيدون نضربوه في المونطون في لي زاكسيون ليبيري اللي هو لا مواتي النص اللي باقي فوا 3 على 12. 3 على 12 منين جبتها يعني درت حسبت من 10 حتى من شهر 10 حتى شهر 12، دونك كتعطينا 13 او لا عفوا 3 شهور كتعطينا 1500. ابخي كنجمعوا التوتال وكنلقاو بان البروميير ديفيدوند هو 11000 درهم. ابخي ندوزو للريزيرف فاكولتاتيف. ريزيرف فاكولتاتيف عطاوها لينا هنايا قالوا لنا 2000 درهم. و سوبر ديفيدوند قالوا لنا سوبر ديفيدوند هو 12 درهم بار اكسيون. الوغ كنضربو 12 في 4000 ديال الاكسيون اللي كتعطينا 48000. ابخي نحسبو باش نلقاو لو روبور انوفو اللي هو سولد كريديتور ديال 10000 درهم. الوغ هذا هو طابلو دو فيكساسيون دو ريزولطا. ندوزو دابا لكيسيون 2 اللي هو لي زوبيراسيون كونطابل. الوغ اول حاجه نحسبو الديفيدون جلوبال. الديفيدون جلوبال قلنا البروميير ديفيدون بلس سوبر ديفيدون. البروميير ديفيدون لقينا 11000 و سوبر ديفيدون اللي هو 48000، دونك كنلقاو 59000 في الديفيدون جلوبال. قلنا الديفيدون جلوبال كنحيدو منه 10 ديال ليطا لي زامبو لي تاكس اسيميلي وكنخليو 90% اللي كنوزعوها على لي زاكسيونير ديال لا سوسيتي. دونك 59000 مضروبه في 10% تعطينا 5900 و 59000 مضروبه في 90% تعطينا 59100. دونك هذا هو لي كونط اللي غادي ندخلو في الجورنال. ندوزو دابا للجورنال. قلنا الجورنال كيكون بحال هذا الشكل هذا. كنديرو هنا لا دات دو ريبارتيسيون. دونك اول حاجه كنديرو الريزولطا نيت دو ليكزارسيس ب 75000 درهم و كنكريديتيو ريزيرف ليغال ب 2000 درهم، ريزيرف فاكولتاتيف ب 2000 درهم، روبور نوفو سولد كريديتور اللي هو 10000 درهم، اسوسيي ديفيدوند ا بايي اللي هو 59100 حسبناها كيفاش درنا ليها،
لي زيتا امبو اي تاكس اسيميلي اللي هي 5900 حتى هي حسبنا وليتكم كيفاش حسبناها. و اخيرا الغوبور نوفو سول ديبيتور اللي هو 2000 درهم. دونك الى حسبنا هاد لي مونطون غنلقاو واحد ليكيليبر، يعني عندنا طابلو ولا عندنا الجورنال ديالنا صحيح. و كندوزو لوبيراسيون ديال بايمون ديال لي زاكس لي ديفيدوند. دونك لي ديفيدوند هما لي اسوسيي ديفيدوند ا بايي. دونك لا بنك لا سوسيتي كتبايي لي ديفيدوند لي زاكسيونير اللي هو 69100 و كتخلص لي زامبو على ليطا امبو اي تاكس اسيميلي ديال 5900، و الفلوس بطبيعه الحال كيخرجوا من لا بنك ب 59000 درهم. الوغ هذا هو ليكزيرسيس ديالنا، كنتمنى تفهموا هذا ليكزيرسيس هذا. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نبداو شابيتر 3 اللي هو لوغمونطاسيون دو كابيتال. الوغ السلام عليكم ورحمه الله.